ان انت مثلا ممكن تكون احسن لاعب 2011 في برج العرب مثلا. عيب جامد قوي. من اكتر الحاجات اللي تفرح اي مدرب انه يمرن لعيب لفتره ويبقى شايفه وهو بيتطور. يمكن يوسف مش معروف شويه، لكني متاكد انه لو نظف عقليته شويه هيبقى من اهم اللعيبه اللي موجوده في منتخب مصر. اتمنى ده ما يبقاش مجرد كلام، وانا نادرا لما بقول على لعيب كده، لان يوسف من اللعيبه اللي انا اضرب موهبتها ومن الامكانيات اللي عندها، لان عاصرته من 3 سنين بالظبط لما كنت بمرنه في اكاديميه. ربنا كرمه وبعد كده راح لنادي الاتحاد السكندري، وهو حاليا لسه موجود في نادي الاتحاد. هو بدا كمهاجم، بعد كده اتغير مركزه لمدافع ولديفندر. عشان كده في تمرينه النهارده حاولنا نشتغل على كل حاجه تخص مركز المساك والديفندر. وطبعا صعب انك تعمل كل حاجه في تمرين، لكن في تمرينه النهارده حاولنا نعمل اكتر من حاجه، انه مثلا يشتغل 1 على 1، وانه يسلم برجليه الاثنين، طلوع الكره من تحت بالرجلين، الشوط بالرجلين، الكور الطويله ودقتها، كمان الكور العاليه. كون انك تلاقي حد في السن ده بيحاول ان هو يشتغل ويطور من نفسه، دي ميزه على فكره، دي حاجه بتميزك عن غيرك. فلو انت حابب تميز نفسك، تشتغل شغل خاص بيك وبعيوبك، انا مش هقول لك تعمل انت اكيد عارف كويس. سلام.